عبد الله السعيد كلام كتير جدا جدا جمع بيني وبينه امبارح، وانا الحقيقه كنت عمال اقرا واضحك. يعني انا نزلت كلمتين على صفحتي واكتفيت بهذا القدر ولم انفيهم. برضو ده كلام مهم اللي انا بقوله ده، انا ما نفيتش الكلام اللي انا قلته على صفحتي، لكنه عشان حضراتكم تبقوا معانا في الصوره اكتر انا اقول لحضراتكم ايه اللي حصل مع عبد الله السعيد خصوصا بالامس. عبد الله السعيد اولا عنده مشكله في وش رجله، عنده اصابه قد تصل الى مرحله الشرخ الاجهادي. عبد الله السعيد لن يشارك في المباراه الاولى لمنتخبنا الوطني، ده برضه انا قلت لحضراتكم امبارح مباراه مصر والبرتغال عبد الله مش هيكون موجود فيها، عشان كده اختير محمد مجدي قفشه لاعب امبي. الراجل هيبص عليه، المدرب هيكتور كوبر هيبص عليه يشوف شكله ايه، خاصه انه لعيب الكل بيقول انه لعيب كويس. ونفس الاسماء اللي احنا انفردنا بها هنا هي محمد مجدي قفشه فقط لا غير، لانه عبد الله السعيد لن يشارك في المباراه الاولى امام البرتغال بسبب اصابه رجله، وربنا يستر والاصابه ما تتفاقمش معاه. بوضوح شديد جدا اهو على الهوا وكل مصر سمعاني، عبد الله السعيد لم يرد على اي اتصال بالامس المسؤولي النادي الاهلي، بوضوح شديد تماما. عبد الله السعيد رد على اتصال لاحد الشخصيات المهمه في الكره المصريه، لكنه لم يرد على اي اتصال لاي مسؤول في النادي الاهلي. وكتير او حتى من محاولات بعض محبي النادي الاهلي كتير حاولوا ان هم يوصلوا له ويحددوا مكانه، لكنه عبد الله كان اغلق كل تليفوناته وكل وسائل الاتصال به، وابلغ احد الاشخاص المهمين انه لن يجدد للنادي الاهلي، وانه مشواره مع النادي الاهلي انتهى تماما من وجهة نظره، وقال ان انا ما حصلش تقدير مناسب بالنسبه لي، وانه انا كان ليا مبلغ مش عارف في اعلان ايه زمان، وكان في قصه بطوله ايه وحاجات كده بتتقال، وانه التقدير تقدير غير لائق بالنسبه لي من مسؤولي النادي الاهلي. لم ارى عبد الله السعيد بالامس على الاطلاق، لم اجلس معه بالامس على الاطلاق خالص، ما حصلش خالص، كانش في جلسه خالص جمعتني بعبد الله السعيد ولا جمعت عبد الله السعيد باي مسؤول اهلاوي لحد الساعه. انا هتلاقي صوتي كده في الاول ما كانش طالع لان نايم الساعه 6 صباحا، لحد الساعه 6 صباحا، يمكن يا رب بقى من 6 ل 8 حصل اي نوع من انواع المفاوضات انا ما اعرفهاش يعني، لكنه لحد السادسة صباحا ما كانش في اي حوار، ما كانش في اي لقاء، ما كانش في اي استجابه من عبد الله السعيد في اتصالات. وعلى فكره الاتصالات ما كانتش من مسؤولي النادي الاهلي برضه عشان اكون واضح، مسؤول النادي الاهلي خلاص، لكن كان من محبي النادي الاهلي وانا واحد منهم برضه عشان اكون على الهوا مباشره واضح لحضراتكم يعني. فما حصلش استجابه من عبد الله خالص، وما ردش على حد وما اجتمعش مع حد وما قعدش مع حد. الشائعات بقى انا مش مسؤول عنها، انه كان قاعد مع امير مرتضى منصور، انه كان قاعد في مكتب جوز اخت المستشار مرتضى منصور، كل دي شائعات. كمان عبد الله السعيد ما عندوش عروض حتى اللحظه دي من دول عربيه حتى اللحظه دي. عبد الله السعيد من المؤكد انه وقع ولو على نسخه لنادي الزمالك. تاني اهو، العقود بتبقى 4 عقود، بتوقع على ال4 عقود عشان يبقى العقد ساري وجاري. عبد الله وقع ولو على نسخه، هذا التوقيع لو ما كملش على ال4 عقود يبقى باطل خلاص ملوش لازمه، لكنه توقيع على 4 عقود ده امر مش مؤكد، لكن توقيع على نسخه حصل. وبعضا من وكلاء اللاعبين، البعض دلوقتي بيحاول يجد مخرج من هذه الازمه، انه بيدور لعبد الله على عقد، وعلى فكره يعني هيلاقي، لان عبد الله لعيب كويس في الامارات او في السعوديه، بحيث انه طالما انه وقع على نسخه واحده ولا لها قيمه اطلاق، لكن حتى اذا كان حصل على فلوس زي ما بتردد برضه، انا ما عنديش معلومه في موضوع الفلوس، حتى لو كان حصل على الفلوس بيردها، وبيبقى التوقيع على النسخه الواحده لا قيمه له على الاطلاق.
زي ما حضرتك بتشتري شقه بيبقى في كذا نسخه او طرفين، لكنه ده الامر بالظبط بالنسبه لعبد الله السعيد، عشان تبقى القصه واضحه بالنسبه للجميع. من الممكن انه يتلقى عرض من الامارات، وارد انه يتلقى عرض من الامارات، ووارد انه يتلقى عرض من السعوديه، لكن عبد الله رفض تماما. تاني اهو عشان بس يبقى الكلام واضح بالنسبه لحضراتكم، رفض تماما اي اتصالات من جانب اي حد من ناحيه النادي الاهلي، وابلغ البعض يعني انه اغلق هذا الباب وانه لن يلعب للنادي الاهلي. ده كلام امبارح اللي انا بقوله لحضراتكم. بقى الموضوع بقى النهارده يحصل فيه جديد، يتغير، يتبدل، يتصلح، يتقدم، يتاخر، الله اعلم. بس انا هنا مش هقول لحضراتكم غير الحقيقه.